الآن السلام الملكي البحرين. البحرين عقبال. السادة الحضور الكرام ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخالص المحبة والاشتياق استقبلنا خبر عودة العلاقات الطبيعية بين البحرين وقطر إلى مجارها الصحيح، الأمر الذي أثلت صدورنا وأسعد قلوبنا وبث الفرح والسرور بين الأشقاء في دول مجلس التعاون العامة وبين الشعب البحريني والشعب القطري خاصة، الذين استقبلوا خير عودة علاقات وفتح الحدود كما كانت في السابق. نحن ندرك تماما بأن الشعب البحريني والشعب القطري تربطه علاقات تاريخية تجدره تقوم على روابط الأخوة لحضرة صاحب الجلالة الملك والنصير حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد المعظم، وأخيه حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر الشقيقة. أحبتي الكرام، بهذه المناسبة العزيزة أسعدني باسمي جميعا باسمكم جميعا أن أرفع أسماء قيادة التهاني والتبريكات لقيادة البلدين والشعبين الشقيقين البحريني والقطري، معبر بينا عن كل تأييدنا وبركتنا لكافة الخطوات التي تم اتخاذها في هذا الجانب، مؤكدين دعمنا الكامل لكل الجهود المخلصة التي تعزز من المحبة الخليجية
بين الشعوب والقيادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نستغنى اليوم، فرحانين بهالمناسبة الحلوة، وجزاه الله خير عقوب القمر معنا اليوم، عنده في الدوام، هو اليوم أول ليل وخذ إجازة على سبب هالمناسبة السعيدة. قال لي قطر في دمي ترشي، وأنا يعني أبغى أشارك فيها. السلام عليكم. في المحل شرف يا أخوان. الله يجزيكم بالخير أخواني الكرام الحضور. أنا سعيد بتواجدي ليلة في هذه المناسبة والاحتفالية اللي تجمع البلدين الشقيقين البحرين وقطر، وإحنا أهل وحبايب. وحيا الله أخواننا اللي زارونا وشرفونا في المكان من قطر، وحياكم الله أخواني. أقول من بلاد الخير والعز والفخر، من بلاد الخير والعز والفخر، أحمل سلامي وحبي لك يا قطر. أعبر الأجواء والبر والبحر، أعبر الأجواء والبر والبحر، بس أوصل حق أهلي في قطر. يا رب يا رب تبعد عنا كل شر وخطر، وبنضل إخوان في اليسر والعسر، قلوبنا وحدة على مر الدهر، قلوبنا واحدة على مر الدهر، تحمل الخير مثل زخات المطر. هذه البحرين، هذه البحرين نبع يجري كالنهر، بحريني وافتخر، بحريني وافتخر بناسي واهلي في قطر. خليجنا واحد والخاطر جبر. المناسبة الاحتفالية اللي تجمع البلدين الشقيقين البحرين وقطر، واحنا اهل وحبايب. وحيا الله اخواننا اللي زارونا وشرفونا في المكان من قطر، وحياكم الله اخواني. اقول من بلاد الخير والعز والفخر، من بلاد الخير والعز والفخر، احمل سلامي وحبي لك يا قطر. اعبر الاجواء والبر والبحر، أعبر الأجواء والبر والبحر، بس أوصل حق أهلي في قطر. يا رب يا رب تبعد عنا كل شر وخطر، وبنضل إخوان في اليسر والعسر، قلوبنا وحدة على هلا النواصر، الله يسلمك، طول عمرك، الله يحييك.
البحريني يعني جاي من هو حق بيته الثاني اللي في البحرين بيته الصغير وتشرفني فيه وجراح حياك الله بين اخوانك بين جماعتك وفي مكانك الثاني الصغير ايوه الله يسلمك وجراح شرفتنا بحبك يا مرحبا في مملكة دارنا الزين يا مرحبا في مملكة دارنا الزين في مجلس كل النشامى لهيجون الديرة ترحب وفيكم ترتزين وبداية الترحيب مجلس أبو زبون وبداية الترحيب مجلس أبو زبون احد رواد شعراء مجلس اخوه الكبير عبد العزيز ابو زبون حفظه الله ورحمه السلام عليك يا حبيب الله محمد وشعبنا واحد مصيرنا واحد وشعبنا واحد